سلام يا الامورات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا ça va. Alors انا راني ça va الحمد لله، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. Alors رجعت لكم ب les vidéos هذوك الشابين تاع les routines تاع هكا زعما حبيت نبدا ندير لكم les vidéos متنوعة ماشي غير طياب طياب. Voilà اليوم باش تكون فيديو جديدة، حبيت نوريكم الروايح اللي انا ديتهم معايا في جهازي و vraiment عجبوني بزاف بزاف بزاف. Alors اللي استفدت منهم حبيت ن partager هم معاكم البنات اللي راهم يجهزوا العرايس même المتزوجات. تقدروا تشروهم وكشغل ريحتهم شابه en plus à mini prix و qualité en même temps. Voilà هنايا هاد le box هدايا شريته وحده ماشي les parfums جاو فيه. Voilà انا شريت les parfums وحدهم وشريت هذا le pack هدايا شريته وحده. Voilà ودرتهم داخلو وديتهم فيه كي شغل هكا حاجة pratique حاجة شابه au lieu اللي ديروهم في سليله ولا ديروهم في هذه هكا جاية شابه و en plus ترفد لكم vraiment. Voilà هنايا انايا les parfums نوصيكم ما تدوش هكا بزاف، ادو حاجة شابه تكون qualité وتكون prix و تستفيدوا منها au lieu اللي تدو بزاف ومريحتهم شي شابه ولا يكونوا راكم فهمتوني. Ça veut dire ماشي تدو 10 كاملين زعما وهما ما فيهم ريحتهم هكا ماشي شابه et tout زعما المهم ندي بزاف. Non دي حاجة شابه 3 4 يكونوا شابين الله الله. هذه هي. هنايا حبيت نوريكم انايا les parfums اللي ديتهم. Voilà شوفوا كاين هذيك ريحة مريم، كاين ماي واي، كاين صبايا فولي فول ما كانش اللي ما يعرفهاش. انا فولي فول ملي كنت صغيرة كنت نقرا في ال CEM نموت عليها بزاف، ماشي بزاف نموت عليها قاوي، كنت نديرها بزاف وديتها معايا في جهازي كي هي كي déodorant تاعها شغل هي جاية le pack كامل. Alors ونبغيها بزاف ونديرها وتعجبني وريحتها جاية خفيفة. Surtout انا من درت عرسي في الصيف alors que حوست على les parfums اللي يكونوا خفاف ويشدوا vraiment. Voilà نبدا لكم بهذا البارفان الاولى. شوفوا انايا نهضر لكم الصراحة، هذا البارفان جاتني cadeau، جابوها لي من اسمها من l'Espagne بها ب déodorant تاعها. Alors سموها Deeply Yours. Voilà بزاف شابه، شوفوا ريحتها ديروا رشه. سمحوا لي انايا من نهار اللي جابوها لي دسيتها في جهازي وديتها معايا. بزاف هايلة ريحتها vraiment بزاف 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 شابه. Alors نروحوا لهذه la deuxième. هذه la deuxième واسمها Yes I Am. Voilà وجاية la forme تاعها كيما le rouge à lèvres. شفتوا هذاك le bouchon تاعها هذاك جاي كيما le rouge à lèvres، ثاني ريحتها شابه مازالت هكاك جديدة، ولكن دايرة منها رشه ولا زوج، شابه بزاف وجاية خفيفة. على هذا قلت لكم حوسوا على les parfums اللي يكونوا خفاف surtout في الصيف. وكاينه فولي فول، شوفوا le packaging تاعها يهبل بزاف شباب، و le bouchon تاعها جاي كيما le chapeau. بزاف هايلة وريحتها ثاني ما démodاش. انا عندي البارفان تاعها. شغل يجي كا le pack فيه الكياس، فيه plutôt فيه كلش. و alors و le parfum تاعها هايليك بزاف هايله، انا ما نستغناش عنها، même تكمل لي نعاود نشري واحدة اخرى. ونجو le coup de cœur انا pour moi اللي انا vraiment مانيش راح نستغنى عليها ونوصيكم عليها، تدوها هي الاولى، تشروها هي الاولى في جهازكم، البارفان تاع مريم. سمحولي rien à dire. العرايس اللي راهم يجهزوا، متزوجات، نوصيكم الحاجة الاولى اللي تشروها في les parfums وتحوسوا عليها هي ريحه مريم. انا هذه اللي ننصحكم بها parce que بزاف شابه، en plus t'attire بزاف، ريحتها جاية sucrée، جاية شابه، surtout ديروها في la chambre تاعكم. نوصيكم خلو دائما تكون كاينه عندكم بارفان ديروها spécial la chambre، voilà. الاخرين normal ديروهم وخرجوا بهم، mais انا كيما انايا هذه ريحه مريم دايرتها نديرها غير في la chambre parce que ريحتها جاية spéciale. Normalement راكم فاهميني، entre parenthèses بزاف شابه، بزاف هايلة. انا هذه القرعة deuxième اللي راني ن utiliser فيها. En plus باش تعرفوا باللي original تسيبوا هذا السهم هكا في الباطا باش تعرفوها بلي original، parce que كاين ال copie تاعها. و هذه هي بزاف شابه. شوفوا ال packaging تاعها كيفاش داير، بزاف شباب، تجي مع هذيك الحاشية تاعها ثاني waouh de waouh، تحطوها في la coiffeuse et tout تجي بزاف شابه. انا نوصيكم بها surtout المتزوجات يا خاوتي، ما تقولوش ما قالتلناش. مريم هي الاولى اللي تشروها في les parfums، voilà. و تاني وعندنا تاني هذا البارفان تاع ماي واي، دارت حاله، راهي دايرة succès كبير، راهي بلا commande. هذه البارفان بزاف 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 شابه، جاية خفيفه، جاية كي شغل spécial، شابه بزاف بزاف. شوفوا ال packaging تاعها، الحاجة الاولى شباب، الحاجة ال deuxième ثاني ريحتها بزاف هايلة بزاف، ديروا غير شوية راكم رايحين تقعد لكم vraiment la journée complète، voilà. En plus à mini prix، ماشي كامل غالية، 2000 دينار ماهيش حاجة، بزاف شابه، تدوها هكا معاكم في جهازكم، بزاف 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 شابه. Mais كاين ال copie تاعها، زعما كي تروحوا تشروها بالكم يعطوكم ال copie تاعها. Alors كاين فيها des choix، كاين ال première و deuxième و troisième، voilà. ونجو لهذا البارفان، هذه اسمها صبايا، ثاني بزاف شابه، ريحتها هايلة هايلة هايلة. شوفوا كيفاش دايرة قرعتها، شابه بزاف. شوفوا حنايا نحوسو beaucoup plus على le packaging يكون شباب، la qualité والريحه. Alors بالنسبة للبنات اللي رايحين يتزوجوا في الصيف ننصحكم تدو هاد les parfums parce que بزاف شابين، ماشي غاليين، en plus qualité وريحتهم شابه خفيفة تاع صيف وتشد لكم. Par contre البنات اللي راهم رايحين يتزوجوا في الشتاء في هذا le moment، alors ننصحكم باش تدو les parfums اللي تكون قاصحة باش تشد لكم vraiment. هذه هي حبيباتي. Alors الى عجبكم la vidéo réagis وخلوا لي les commentaires. الا كنتي جديدة خلي لي abonner، فعلي الجرس parce que جايين des vidéos بزاف شابين، surtout العرايس المتزوجات غير abonnez. هذه هي حبيباتي، وصلنا la fin تاع la vidéo، كاين الجزء الثاني، alors que على هذه غير abonnez وخلوا لي j'aime شابه كيما نتوما، commentaire. الله الله، نحبكم نموت عليكم، bye bye.